Salut à tous, j'espère راكم bien. هذه la première fois تاعي نلونسي فيديو هكا نهضر فيه. علاه كاين بزاف غاشي دوموندوني باش ندير فيديو بالهضره، خاطر انا كنت ندير vidéo avec la musique وكاع. دروك هذه la première fois تاعي نخدم كيما هكا. دروك كاين غير بزاف غاشي، كاين اللي ما قادش يروح للصاله، كاين ما عندهش دراهم، كاين ما عندهش الوقت. دروك كيما نقولوا غادي نعطيكم programme تاع circuit تخدمه غير في الدار، يدير لك 2 minutes، 15 minutes maximum. شو غادي نديرو؟ Circuit الاولى، circuit هي كيما نقولوا كاع ال corps، غادي نخدمو كاع des exercices يخدمو كاع ال corps. دروك شي تسحقي هادو des haltères كيما هاك باش تخدم بيهم. والزوجة دروك غادي نعطيكم programme كي غادي نديرو نخدمو. دروك كاين ستة تاع les exercices، هادو ستة غادي نديرو 30 secondes في كل exercice. L'exercice الاول غادي نبداو ب les pompes. Les pompes نخدمو normal، ما حال ما نبلع، غادي نخدمو. نبداو، بسم الله، نوريكم غير كيفاه الخدمة. الاولى غادي نديرو هاك normal على حسب les épaules تاعكم. اروح مني، اروح منا باش نفهمك. دروك غادي يديرو، كاين اللي يديرو هاك، هو شوية باش تصور، كاين اللي يديرو هاك، كاين اللي يديرو هاك. نتوما حاجة نوصيكم عليها، غادي يسير صدركم، تخرجوه صدركم يتهود، صدرك يتوشي الارض وراسك دايما هاك فوق، شوف قدام، صدرك يتوشي الارض عادة تطلع. L'exercice الزوج غادي نروحو exercice تاع ال dos، تاع الظهر. ندور باش نوريكم les haltères، غادي نوريكم بعدا الخدمة. غادي نديرو هاك الاولى غير position، غادي نوقف هاك باش تشوفو position كيما هاك. غاتيسي تخرج صدرك، تخرج les fesses، وتهود هاك 45 45. دروك غادي ديرو 30 secondes، بصح كيما نقولو ما بين كل exercice قديتوش ولا عييتو il faut تريح، récupérer شوية، بصح شنو ما تفوتش 30 secondes. بدا تريح، ريح 10 secondes، 15 secondes، عاود بدا في l'exercice اللي موراه. دروك l'exercice زوج غادي نخدمو épaules مع jambes، غادي نخدمو squat كيما هاك، كي تطلع طلع هاكا ب l'épaule تاعك. أكدوا دايما في ال jambes كريم. دروك l'exercice اللي موراه غادي نروحو exercice تاع triceps. شنو غادي نخدمو؟ غادي نخدمو les pompes يدينا بلع هكا، كي تبلع غادي تزيد تكونسونطري على ال triceps تاعك. L'exercice التالي تاع les abdos، غادي نخدمو ب les haltères. قبل ما نبدا في l'exercice بغيت نقول لكم بلي هاد les haltères، خاش بالك ما مش عارف شنو، هاد les haltères فيهم 5 كيلو، 5 كيلو الوحده، ça veut dire 10 كيلو، غير باش تعرفوا. دروك نبداو في l'exercice. بسم الله. كده كده. تكلم. Toujours 30 secondes كما قلت لكم ما بين l'exercice و l'exercice. دعيتو ريحو ريحو 30 secondes ولا maximum 30 secondes تاع راحة، عاودوا ولو تخدموا. J'espère يكون عجبكم الفيديو. بلا ما نوصيكم partagez، j'aime. اللي باغي يعرف حاجه، اللي باغي يسقسي، اللي خاصة حاجة ولا يدير لنا commentaire، يخلينا message وان شاء الله نجاوبوا عليه. دروك هادو ستة تاع les exercices كي تكملوهم، هادو كاع ستة ينعدو série واحد بالعربي. كي تكمل غادي هادو ستة تاع les exercices تعاودوهم deux fois، trois fois. اذا الخطرة تاعكم الاولى deux fois، عاد تبقى توالفوا trois fois كيما هاك، يبقاو نخدمو غير كيما هاك، رانا خدمنا كاع ال corps تاعنا. هذه هي، وكيما وصيتكم و j'espère يكون عجبكم الفيديو. هذه هي، puisque هذه الخطرة الاولى تاعي درت فيديو كيما هاك. نتمنى تعطوني رايكم وتقولوا لي est-ce que نكمل كيما هاك ولا ندير غير كيما مداري كنت ندير فيديو مع la musique. وهذه هي، à plus.